غادي انا وصاحبتي باش نمشيو من هذاك l'ascenseur، غنركبوا من ليها وغنهبطوا باش نمشيو لهذيك البلاصة تما، فهمتوا؟ وانا نقول ليها، حيت انا اول مرة كنشوف هذه البلاصه، قلت لها انت l'ascenseur ديالك بحال الشكل مطرقه، وهي تقول لي راه الاسم ديالو مطرقه. ياك؟ بلا ما نقول السمية على حساب العديان كيتفرجوا فيا. ايوا صافي، وهي تقول لي، وقلت لها اذا انا ذكيه، يعني باينة ليا بحال المطرقه. قالت لي بصح راها مطرقه، وملي كطيح الشتا كيتجمع ما كيبقاش هكاك، فهمتوا؟ ايوا هادشي اللي كاين سيادي احبابي. المهم راه كاينه l'ascenseur واحد اخر لهيه، كاينه واحد طويل، انا صورته معكم الفيديو الاخر. اصلا هاد ال pueblo كامل فيه رفعي صوتك شويه. هاد ال pueblo كامل فيه بزاف ديال les ascenseurs، على حساب كاينين الناس كبار هنا بزاف. الناس كبار وهو فيه العقابي، يعني حتى الناس الصغار اللي ما عندوش مع العلوم، ما عندوش مع العقابي، يستعمل l'ascenseur. بحالي انا دابا عييت وانت دابا حامله، ما شاء الله اللي فكاك على خير. ها انتم شوفوا كي داير، شفتوا؟ ها انت المطرقه. ايوا هادشي اللي كاين، ها هو طلع، الناس غاديين يهبطوا وانا راه كنبان لكم تما في الجاج. شفتوا؟ يلا لاله مريم vámonos. ايوا نسيت، قال لك نسي هو اللي سولو، قلت له يلا لاله مريم ما شاء الله دعوا معاها بالفكاكه ان شاء الله يا ربي، ماشي مشكل. ايوا حنا غادي نهبطوا يا سيدي، bye bye.